عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم لاباس؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير بصحه جيده ان شاء الله. مرحبا بكم كاملين معنا في الفيديو هذا النهار اللي غادي نناقشوا فيه ان شاء الله كما العاده جوج ديال المواضيع. الموضوع الاول خوتي خواتاتي هو من بعد ما دارت الضجه البارح هذيك المدرسه او هذاك القسم اللي كان مكتظ بالتلاميذ، واخيرا يعني وزاره التربيه والتعليم عرفت الموقع ديال المدرسه فين كاينه. المهم هو ان شاء الله التفاصيل نناقشوها في الفيديو. والموضوع الثاني هو رسميا المغرب كيسمح ل 17 دوله بالدخول للبلاد بما فيهم الاجانب اللي هضرت لكم عليهم في الموضوع الماجي والتفاصيل في الفيديو. وضروري ومؤكد اننا قبل ما نهضروا على هاد جوج المواضيع ما نهضروا على الحصيله الوبائيه لكل من المغرب وايطاليا. ومن طبيعه الحال خوتي خواتاتي، الا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بلي لايك، الله يجازيكم بخير تشجيعا لي والقناه ديالنا ان شاء الله، وكذلك البارطاج علاش لا كلكم عندكم الفيسبوك والانستغرام كذلك العائله ديالكم هكا باش تزيد تكبر القناه ديالنا. من طبيعه الحال الا شفتوها انك تستاهل انها تبارطاجا او الموضوع او المحتوى ديال القناه كان عاجبكم، والناس اللي كتشوف قناتي اول مره كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا. اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس، ودائما كنرحب بالناس اللي كيلتحقوا بالقناه ديالنا كنقول لكم مرحبا بكم خوتي خواتاتي. نتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم، واللي ما كيعرفنيش دائما خصكم نزهه من قناه برغاماسكو شانيل، اهلا وسهلا بكم. المهم خوتي نهضروا على الحصيله الوبائيه ديال هذا النهار ديال الثلاثاء اللي هو 8 في شهر 9 2020. نهضروا على ايطاليا، نبدا بها هي الاول. هذا النهار ايطاليا خوتي دارت بزاف ديال التحاليل، المهم ما وصلتش ل 100,000 ولكن 92,000 تحليله و403 اللي صفر على 1370 اصابه جديده في 24 ساعه الاخيره. بالنسبه للوفيات كانوا 10 ديال الوفيات. بالنسبه لجهه لومبارديه هذا النهار داروا 20,000 تحليله و781 اصفرت على 271 اصابه وجوج ديال الوفيات و158 ديال الشفاء. الا هضرنا على مدينه ميلانو اللي هي تعتبر بحال العاصمه ديال هاد جهه لومبارديه، عرفت النواحي ديال ميلانو 100 اصابه والمدينه بالضبط 43 اصابه. مدينه بيرغامو 9 ديال الاصابات وبريشيا 30. كندير لكم هاد ثلاثه ديال المدن اللي هما باينين في جهه ديال لومبارديه. الا مشينا للمغرب، المغرب هذا النهار خوتي كان رقم اللي هو طالع شويه هو 1941 اصابه جديده، والمجموع الاصابات من نهار اللي بدا الوباء دائما 75,721. 33 ديال الوفيات والمجموع ديال 1427 وفاه، الله يرحم الجميع. والشفاء كان 1143 ديال الشفاء، المجموع ديال 57,239. دائما خوتي خواتاتي النصيحه اللي نعطيكم هي التباعد والكمامه والوقايه خوتي ضروري ومؤكد. ما تعينوش نقولها لكم فقط، انا كنبغي نبقى نقولها دائما في الفيديوهات ديالي لحقاش مازالين كنعيشوا واحد الحاله اللي هي الحاله ديال الوباء مازال عايش بيناتنا. ولهذا خوتي حاولوا ما امكن انكم تلتزموا بالتدابير الاحترازيه الصحيه اللي لزمتها اللي كتاكد عليها الدوله، واللي هي يعني اي واحد ممكن يعرفها منه راسو انكم ديروا الكمامه ضروريه، ماشي انكم فقط غير باش تسمعوا امر، هذا ماشي امر لصالحكم. يعني الكمامه ضروريه يعني تفاديا، لحقاش بزاف ديال الدراسات تاكدت بان ممكن الله يسر هذا الفيروس كيكون في الهواء. كذلك بالنسبه للتعقيم ضروري، راكم عارفين بان الفيروس اذا كان فوق شي ارضيه انه كيبقى عايش بزاف ديال الوقت، كاين حتى 3 ايام. ولهذا النظافه والتباعد وان شاء الله بيكون الخير. مباشره نمشيو للموضوع ديالنا المهم، هو تتم الموضوع ديال البارح. كيف ما شفتونا بان البارح كان واحد الصوره دولت عبر كاع مواقع التواصل الاجتماعي بما فيها الفيسبوك، كتظهر واحد القسم اللي هو عامر بالتلاميذ والطواب المتلاصقين وكذلك التلاميذ متلاصقين، وكيبان بان المستويات هي مستوى ابتدائي. الشيء اللي خلى كذلك الناس يعني ما عجباش الحال وهضرت، وبزاف الناس اللي هضروا. وكان رد من الوزاره، انا الوزاره كانت كتقلب البارح كتبحث على فين كاين هذه المدرسه وشكون هو ملتقط الصوره. وكان وزير التربيه والتعليم السيد المزازي كان حط في احدى التدوينات ديالو عبر مواقع التواصل الاجتماعي انه غادي يعاقب هذاك ملتقط الصوره وكذلك المسؤولين على الناس اللي كدسوا هذاك القسم وبينوا هذاك الصوره اللي بصراحه كتعطي واحد الصوره اللي هي قبيحه. الوزاره من طبيعه الحال وكيضربوا عرض الحائط كل داك الجهود اللي دارتها وزاره التربيه
والتعليم. هذا النهار اخوتي وزارة التربية والتعليم صرحت بانها تم التعرف على المدرسة التي تم التقاط فيها الصورة ديال داك التلاميذ المتكدسين. كنا جاتنا في البال ديالنا بان هذيك المدرسة تكون في العالم القروي، ولكن للاسف هذيك المدرسة ماشي في العالم القروي وانما في احدى المدن. توصلت وزارة التربية الوطنية الى المدرسة التي تم التقاط الصورة التي تظهر تكدس عدد من التلاميذ داخل حجرة دراسية دون احترام التدابير الوقائية لانتقال عدوى فيروس الكوفيد 19. المدرسة تقع بمدينة مكناس، والآن أكاديمية جهة فاس مكناس تواصل التحقيق في الموضوع وستعمل على إصدار بلاغ في هذا الموضوع، لكن لم يتم التعرف لحد الآن على هوية ملتقط الصورة كذلك المسؤولين أو الناس اللي جمعوا هذوك الوليدات. مصادر تربويه اخرى كتاكد بان المدرسه هي مدرسه عبد الخالق الطريس بمكناس. بالضبط المدرسه هي مدرسه عبد الخالق الطريس بمكناس، والوزير كيف ما قلت لكم كيتوعد بمعاقبه ملتقط الصوره والاشخاص المسؤولين عن تكديس التلاميذ بهذيك الطريقه اللي ما عندها حتى شي علاقه بالتدابير الاحترازيه الصحيه اللي كتحث عليها الوزاره، واللي اي واحد يعني في هذه الساعه عارف ان خاص يكون التباعد. هذا هو الخبر اخوتي ديال هذا الموضوع. هذا كيف ما قلت لكم انا غير هي الا كانت الحقيقه هي هذيك، نتمنى الوزاره انها يعني تشوف الحل، يعني ما تكدسوا التلاميذ. الا كانت الحقيقه ما تكدسوا التلاميذ بهذه الطريقه الا ما كاينش اقسام او لا شوف شنو كاين. اما الا كانت فقط هاد الصوره تندارت يعني باش تشوه للوزاره التعليم وان ما باغيش يعني التعليم حضوري وكان عندها خلفيات اخرى، فبالتالي الا كان يعني جميع الطرق متاحه باش نتفاداو هذاك التجمع هذه، هنا كتبقى المعاقبه خوتي، لحقاش حتى واحد ما يبغي تشوه البلاد ديالو. داك الصوره راها وصلت ماشي بقاتش في المغرب وانما خرجت حتى على برا. هذا هو اللي كاين. المهم نتمنوا خير، وهذا الموضوع هو مازال ما تسالاش، مازال ان شاء الله نواتيكم باخر الاخبار كيف ما كتقول الوزاره. ونمشيو للموضوع الثاني وهو الموضوع ديال الحدود، فتح الحدود. في نفس الوقت كنجاوب لكم على شنو هما الدول اللي ممكن تدخل للمغرب في هذه الساعات دابا، وكتوصلني بزاف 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 ديال التعاليق اللي قالوا لي عبر رسائل عبر الانستغرام اللي كيقولوا لي اودي حنا مشينا نقطعوا، كيقولوا لنا الحدود تسدت. يعني كيفاش القضيه؟ بغيت نقول لكم بان كانت واقفه الشركه الوطنيه للطيران او الخطوط الملكيه المغربيه كانت واقفه، ولكن دابا استأنفت اخوتي العمل ديالها. كانت شركات اخرى فيما يخص تويف لاي اللي كدير رحلات من فرنسا للمغرب وكذلك من بلجيكا للمغرب. كانوا رحلات تويف لاي من بلجيكا كانت من بدات في شهر 8 ومازال حتى ل10 في شهر 10 في شهر 9. تويف لاي فرنسا يدوز هذا الشهر كله اللي يدير رحلات الى المغرب. ما فهمتش هذه القضيه لان كيقولوا لكم كاين الناس اللي مشاو لي زاجونس وكيقولوا لهم بان ما كاينش الحدود مغلوقه، لي باطو كاينين. انا كنعرف الناس هنا في ايطاليا اللي مشاو للمغرب عاد مشاو في الطياره ومشاو في الباطو. ما فهمتش هاد الناس هادو اللي فرنسا بالضبط وكذلك في اسبانيا اللي مشاو قالوا لهم بان الحدود مغلوقه. والله خوتي ما فهمت. المهم غادي نحاول نشرح لكم بان دابا رسميا يعني الخبر اللي قلنا لكم بان ممكن حتى الاجانب يدخلوا للمغرب، وهذا الدخول الاجانب للمغرب بناء بشروط وبناء على الرغبه ديال كيف قلت لكم المدير العام او الرئيس ديال الفيدراليه ديال المقاولات ديال المغرب اللي طلب من الوزاره بانه خاصهم يدخلوا الناس اللي غادي يستافدوا منهم. كيف قلت لكم تقنيين ومسؤولين في مسائل تجاريه واقتصاديه، يعني غادي تكون عندهم المنفعه على البلاد ديالنا في المقاولات وكذلك من طبيعه الحال في المجال السياحي اللي كيركض او لا نعس مؤخرا بفعل هذا الفيروس. بغيت نقول لكم بان من الشروط ضروري ان يكون الريزيرفاسيون دو لوطيل، او يعني ولا كان هذا الريزيرفاسيون يعني تنتعش شويه داك المسائل ديال السياحه، وهذه شي حاجه مزيانه للبلاد. ولكن دابا هنا غادي نحاول نقول لكم رسميا شنو هما هاد الدول اللي ممكن يدخلوا المغرب او لا ممكن يعني يقطعوا في الطيارات ديال الشركه او الخطوط الملكيه المغربيه. وهنا الامر ما كيتعلقش غير بالاجانب وانما كيتعلق كذلك بالمغاربه اللي يدخلوا البلاد. نحاول نقرأ لكم هذا المقال. هذا أعلنت شركة الخطوط الجوية الملكية عن بدء في إجراءات رحلات للأجانب غير المقيمين بالمغرب، وذلك انطلاقا من 17 دولة، بالإضافة للمقيمين بالمغرب اللي هما داخلين في الرحلات الاستثنائية اللي فتحتها البلاد
نضافوا لهم هاد الناس اللي هما الغير المقيمين اللي من طبيعه الحال عندهم دعوه من المقاولات في المغرب. أوضحت الشركة أنه من الممكن، ركزوا معايا في هذه اللقطة خوتي، أنه من الممكن حجز رحلات للدخول إلى المغرب، وذلك بالنسبة للمواطني البلاد التي لا تحتاج تأشيرة مع المغرب، وللحاصلين على دعوة من شركة أو حجز فندقي. يعني خوتي المغاربة المهاجرين اللي عنده شي شغل في المغرب ولا باغي يشوف عائلته، ولا راه مازال كاين رحلات استثنائية وراه ممكن تقطعوا في الخطوط الملكية المغربية. وستسمح هذه الرحلات للأجانب الذين يملكون حجوزات فندقية من الدخول إلى المغرب، وذلك من 17 دولة. شكون هما هاد الدول؟ فرنسا، بلجيكا، ألمانيا، هولندا، المملكة المتحدة، إسبانيا، إيطاليا، تركيا، كندا، الولايات المتحدة الأمريكية، روسيا، الإمارات العربية المتحدة، المملكة العربية السعودية، تونس، السنغال، ساحل العاج، وموريتانيا. يعني كنظن هو المسائل واضحة. هاد الناس اللي ساكنين في هاد الدول هذه راه ممكن يمشيو للمغرب. نعاود لكم هاد الدول: فرنسا، بلجيكا، ألمانيا، هولندا، المملكة المتحدة، إسبانيا، إيطاليا، تركيا، كندا، الولايات المتحدة الأمريكية، روسيا، الإمارات العربية المتحدة، المملكة العربية السعودية، تونس، السنغال، ساحل العاج، وموريتانيا. كنتمنى يا ربي خوتي المغاربه اللي راكم مازالين عالقين في السعوديه ولا راكم مازالين عالقين في الامارات هذه، وكذلك تركيا اللي مازالين كيقولك ما جبروش، يعني الطائرات راهم غادي يكونوا تكون الشركه ولا الخطوط الملكيه المغربيه اللي تكلف بهذا الرحلات. واكدت الشركه اللي هي الشركه الوطنيه هذه اللي قلت لكم دابا ان الفحوصات المخبريه المرتبطه بالكوفيد 19 ضروريه وشرط اساسي للدخول للبلاد. يعني هذا يعني ان الا ما كنتوش دايرين التحليل ديال البي سي ار والتحليل السيرولوجيه اللي كانت شرط من شروط في الرحلات الاستثنائيه، راه ما يمكنش تدخلوا للبلاد. وهنا كيأكدوا فقط على البي سي ار، يعني البي سي ار واش فيك الكوفيد ولا ما فيكش، ضروري ومؤكده باش تطلع الطياره. وأكدت الشركة، قلتها لكم، وكان اتحاد مقاولات المغرب قد طلب في وقت سابق بتسهيل معايير الدخول إلى المغرب من أجل السماح للخبراء الأجانب بالدخول إلى البلاد للقيام بمهامهم. يعني أصلا المغرب ما سمح بهاد الناس أو بهاد السياح اللي ما عندهمش إقامة للمغرب يدخلوا، إلا وأن المغرب راه محتاج لهم وعلي يستافد من الخبرات ديالهم. هذه وحدة. بالإضافة كذلك بأن غادي تنتعش من طبيعة الحال السياحة ديال البلاد بما فيها لي زوتيل. وأعلن شكيب العلج رئيس الاتحاد يوم الأحد الماضي أنه يمكن للأجانب المعفيين من إجراءات التأشيرة الدخول إلى المغرب من خلال تقديم حجز فندقي مؤكد. وأغلق المغرب حدوده في مارس الماضي بسبب انتشار فيروس الكوفيد وما رافقه من تداعيات، وفتحها استثنائيا لإعادة المغاربة العالقين بالخارج وترحيل الأجانب العالقين بالمغرب. المهم خوتي المفاد ديال هذا المقال راه واضح جدا. الدول اللي 17 دوله اللي يعني تكون اللي عندها الحق يدخلوا المغرب، انا قلت لكم شكون هما وشكون هما اللي ممكن انهم يقطعوا ليبي من الخطوط الملكيه المغربيه. هما هاد الدول هادو ما عندكمش فين تهربوا دابا. وهاد الدخول هذا راه ممكن كذلك المغاربه خوتي المغاربه اللي مازال راكم عالقين على دول هاد الدول 17 ممكن تستافدوا من هاد الرحلات. كذلك المغاربه المهاجرين ممكن تستافدوا من هذه الرحلات. ومن طبيعه الحال الاجانب اللي غادي يكونوا كيتوفروا على الحجز الفندقي، وضروري يكون ديروا التحليل ديال البي سي ار انكم ممكن تدخلوا وما تكونش عندكم يعني الدخول للمغرب بدون فيزا او لا تاشيره. هادو من الناس اللي يستافدوا من هذا الدخول. كنظن نكون جاوبتكم في هذا الفيديو على التساؤلات ديالكم. يعني سيروا، راه كاينه الشركه او الخطوط الملكيه المغربيه بدات في العمل ديالها تبدا. حاولوا تمشيو وتقطعوا ليبيا، وان شاء الله يوصلكم كامل على خير وبخير لبلادكم بلادنا كامل. ونتمنى ان شاء الله يا ربي يرفع لنا هذا الوباء وتولي الحياه لمجراها الطبيعي، وعلاش لا ترجع الرحلات العاديه وتحيد هذه الرحلات الاستثنائيه. وكل شيء اخوتي متوقف على الحل الوبائيه ديال المغرب وباقي دول العالم. الى عجبكم الفيديو كي كنقول لكم شجعوني بلي لايك والبارطاج. خليتكم على خير وشكرا للحضور ديالكم. الى اللقاء ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو مقبل. خليتكم على خير. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.